يعطيك العافية. اهلا مسيو، تفضل. عندنا هالمريض حالته خاصة، بدنا نفوته على المستشفى على حساب الوزارة. وزارة؟ Sorry monsieur، نحن ما بنستقبل ذوي الحاجات الخاصة. بقى ليه؟ شو بك مسيو؟ عيب، احترم حالك please. Please لحسك على لا لحد هون وبس، عم شو vulgaire. نعم؟ بتقولي لي هذا عنده حاجات خاصة ما كنت فوتوه على حساب الوزارة؟ هذا حكي كثير منيح، حكي حلو، هذا حكي vulgaire. ايه بدي لحسك على إيه؟ ولا مسيو، لا لحد هون وبس، انت ما بتنحمل، رح اطلب ال security بقى يكبوك برا، انت مش خارج مستشفيات. جان؟ جان؟ لحظة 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 لحظة، شو فيها العجقة؟ دكتور ما معقول، شوف هالزلمة ما معقول. شو في؟ لا يا دكتور سامحني، شو بدي لك؟ هاي المرضى هون عم بقول لها هذا المريض بحاجة يفوت على المستشفى حساب الوزارة، عم بتقول لي ما فيهم. ايه مزبوط مزبوط. بدي فوت ولا مسيو، انت كل واحد على المستشفى بيدي. مسيو احترم حالك اول معروف. يا عما بعدين تعال اقول لك انتوا هالمستشفى الزبالة، انا جايب لك هذا المريض وجايب معه ورقة ممضية من الوزير شخصيا حتى تفوتوا، بتقول لي ما في؟ مسيو نحن لو حتى معك ورقة من رئيس الجمهورية بذاته، هذا المستشفى مستشفينا ونحن حرين نفوت المريض يلي بدنا اياه، يلي مش عزورنا ما بنفوته. ايه وانا بدي فوت الحكيم يلي على ذوقي، وبدي فوته كل ممرضة بتكون على ذوقي، انتوا وياها. مسيو بدي اضطر اطلب لك ال security.